Bonjour، كي راكم؟ J'espère تكونوا ça va. نتمنى تكونوا بخير. كاش تحضيرات العيد الاضحى المبارك؟ هذا العام ان شاء الله كتعيدوا كاين كباش تاع رومانيا. انا شاركتكم شوية مقتطفات. شريت الخضره، كانوا جايين عندي ضياف، صافي شريت كلش. على بالكم بلي انا ما نشريش des quantités كبار وما نشريش كلش على ضربه، mais هاد الخطرة شريت كلشي على ضربه. شريت واش يخصني، واش نسحق. المهم هاد les rangements بزاف بزاف sauvé وني. Déjà انا كانوا عندي هاد الموديل وجات هذاك الموديل الاخر. انا هادوك السلال ما عجبونيش فريجيدير، هادوك ال blancs هادوك، بصح هي بزاف بزاف شابين. مين تشوفوا هكا تحلو فريجيدير ولا بلاكار ولا يبان كلش مرتب وكلش شباب، خاطر لو كان ما ترتبوش تبان حاجة خرده. كاع تكون عندكم حاجة شابه وعندكم ماعن شابين وكاع ما يكونوش مستفين، ما يكونوش présentables، تبان خرده. المهم انا رتبت كاع القضية نتاعي، رتبت الخضره، عاودت مسحت فريجيدير، ستفت كل حاجة في بلاصتها. هكا نبغي نشارككم هكا مقتطفات تتحفزوا شوية. والله هاد les routines بزاف بزاف يحفزوا. انا personnellement لو كان هكا نشوف حاجة كنتحفز، ننشط، تجيني هكا النشاط والحماس. هيا من تفكرت باللي تبغوا الروتينات، هيا نقول ندير لهم شوية روتينات. شريت تاني شوية تاع ياغورت، شريت واش كان خاصني، شريت poulet، شريت ومن بعد كي ن partager معكم la recette تاع ال poulet. وشريت sandales، كانت خاصتني sandales en urgence. تاع العام اللي فات كاع قصتهم وكانوا عندي شوية وحدين، هي قصتهم كاع وما لقيتش le choix، لقيت غير هذيك جبتها، ما عنديش ن dépanner بها la tendance. البنات ما تنساوش تروحوا الانستغرام تاعي والتيك توك. تيك توك دايرة لمسات ام ميرال كيما la chaîne، والاخر princesse، دايرة princesse. ما تنساونيش بال j'aime وال partage، واللي ما هاش دايرت لي abonner هنا يقول لك واش راكي تقارعي سيدي. في التيك توك نحط يوميا، وفي انستغرام تاني les stories النمل، تلقوا النمل تاع النمل تلقوهم. نشارك كاع يومي، كلش كلش نشاركها معكم في انستغرام. ما تنساوش تروحوا ديروا لي abonner، كيما نتهلا فيكم تهلاو فيا ياه. هنا كانت عندي ربطه تاع السلق، هذه شريتها، انا قلت عطاني ربطه غير صغيرة، عطاني كاع هذه الكارثة تاع الربطه. المهم فرزتها كاع اللي خاصر، قلعت هذوك الوراق الصفرين كاع قلعتهم وقطعتها. انايا ما نغسلهاش، نقطعها قبل عاد نغسلها. كل واحد كيف، كاين اللي يغسلها هكا ويقطعها، انا au contraire، انا هكا تساعدني، كيما هكا نفرزها على النشاف، après نقطعها. قطعته الصغير، باغا ندير به ان شاء الله deux recettes. نص فورته ودرته في بواطه، والنص الباقي تاني نسحقه هكا خضر، باغا ندير به واحد la recette، ان شاء الله ن partager ها معكم la prochaine fois ان شاء الله. انا normal ما عندي حاجة فيه، ما نبغيش وما نكرهش، بصح كاين des recettes نبغيهم بالسلق و des recettes لا. انا هكاك وحده بالثوم وهكذا ما يعجبنيش، la vérité. هكا تخلطي معاه البطاطا وديري به البيض وهكا ما يعجبنيش. Mais درت لكم داك هذا لكم بالدرسه، هذاك جا بزاف بزاف شباب. المهم دوكا نروحو للماسك تاع الوجه اللي يقلع لكم كاع هذيك الدبيغه تاع الشمس وتاع هذوك les taches الكحلين. درت jaune d'œuf ودرت مغرف تاع النسكافيه ومغرف تاع مايزينا. شوفوا، اللي وجهها مزيت دير مغرف تاع مايزينا، واللي وجهها ناشف مع هذوك زوج مكونات النسكافيه وال jaune d'œuf تزيد مغرف تاع عسل، واللي la peau تاعها ناشفة تزيد مغرف تاع زيت الزيتون. نركزوا مليح، appliquez، خلوه 20 minutes وغسلوه وديروا اي crème hydratante تكون عندكم. نروحو للمقارون بالخضره، بلا لحم بلا دجاج بلا اي حاجة، rien du tout. ودرت البصل والفلفل وطوماطيش هكا en petits dés، قليتهم وزدت لهم les épices، فلفل كحل، فلفل احمر، ربطه تاع القزبر تكون مليحة، والثوم مسكرفج. راس الحانوت، مغرفة طوماطيش تاع البواطة، قلوهم très très bien وزيدوا عليهم المقارون تاني قلوه معاهم وسقوا بالماء حامي. وانتم افطرتوا ولا تعشيتوا؟ وراه جاي الصيف والخضره تكون رخيصة و même les enfants تاعكم ياكلوهم بهاد la façon. مين داك تبحر لك ما يكون عندك لا لحم لا دجاج، اللي عندها راجلها يخدم بالشهريه من تبغي تكمل الشهر صاي تشومرو. الايامات الاولى تهلاو فيهم فرامج و les crèmes والدنيا، ايا والايامات التوالى يا كور وعطينا العور طبع برك. اشوف ميرال باغا تقول لكم حاجة، شنو تقول لهم ميرال؟ Manger les légumes. فهمتوها؟ قالت لكم je mange pas les légumes. ودوكا نروحو للفقرة المفضلة عندي بزاف بزاف، نبغي les préparations من هاد le genre. هنايا درت السهرة هكا خفيفة ظريفة كيما والفتوني، نحط واش يكون عندي وما نعجزش، نحط كاع الماعن ونعطيكم افكار اللي يجوا عندها ضياف، العروسة جديدة، المناسبة، يكون anniversaire، تكون هكا عيد زواجكم، تكون اي حاجة تقدروا ديروا هكا عفسه تكون خفيفة ظريفة وتفرحوا بها الناس اللي عزاز عليكم اذا كانوا يستاهلوا. كيما نقول لكم à chaque fois، اذا كانوا الناس يستاهلوا تقدروا ديروهم اي حاجة، اذا ما يستاهلوش غير ما شقاش كاع تشقوا رواحكم، c'est pas la peine كاع. هذه هي كانت سهرة اليوم، نتمنى يكون عجبكم la vidéo وكنت خفيفة ظريفة عليكم. نتلاقوا في فيديو جديد ومحتوى جديد ان شاء الله. ما تنساونيش ب les j'aime وال partage باش نتشجع ونمدلكم اكثر واكثر ان شاء الله. باي.